بسم الله الرحمن الرحيم. الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. قل هو الله أحد الله الصمد لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا أحد. الله الله لمن حمده. اللهم لك الحمد كله ولك الشكر كله. اللهم لك الحمد حمدا كثيرا طيبا مباركا فيه. اللهم لك الحمد كله ولك الشكر كله. اللهم يا ربنا ويا إلهنا ويا مالكنا ويا رازقنا يا من ليس كمثله شيء وهو السميع البصير. يا رب لك الحمد كما ينبغي لجلال وجهك ولعظيم سلطانك. اللهم أنت الله لا إله إلا أنت الأحد الصمد الذي لم يلد ولم يولد. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. اللهم بارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. اللهم إنك عفو تحب العفو فاعف عنا. اللهم إنك عفو تحب العفو فاعف عنا. اللهم اغفر لنا وللمؤمنين والمؤمنات والمسلمين والمسلمات وألف بين قلوبهم وأصلح ذات بينهم وانصرهم على عدوك وعدوهم. اللهم العن الكفرة الذين يصدون عن سبيلك ويكذبون رسلك ويقاتلون أولياءك. اللهم خالف بين كلمتهم وزلزل أقدامهم وأنزل بهم بأسك الذي لا ترده عن القوم المجرمين. اللهم إنا نجعلك في نحورهم ونعوذ
إنك عفو تحب العفو فاعف عنا. اللهم تقبل صيامنا، اللهم تقبل صيامنا وتقبل قيامنا وزكاتنا، اللهم تقبل صلاتنا يا ذا الجلال والإكرام، يا ذا الجلال والإكرام، يا غفور يا الله، يا شكور يا الله، يا رحمن يا الله، يا رحيم يا الله. اللهم إنا نسألك الجنة الفردوس، اللهم إنا نسألك الجنة الفردوس ونعوذ بك من النار، ونعوذ بك من النار، ونعوذ بك من عذاب القبر، ونعوذ بك من عذاب جهنم. اللهم أجرنا من النار، اللهم اعتق رقابنا من النار، اللهم اجعلنا من عتقاء شهر رمضان، اللهم اجعلنا من عتقاء شهر رمضان. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. ربنا ظلمنا أنفسنا وإن لم تغفر لنا وترحمنا لنكونن من الخاسرين. اللهم إنا عبيدك بنو عبيدك بنو إمائك نواصينا بيدك ماض فينا حكمك عدل فينا قضاؤك. نسألك اللهم بكل اسم هو لك سميت به نفسك أو أنزلته في كتابك أو علمته أحدا من خلقك أو استأثرت به في علم الغيب عندك أن تجعل القرآن العظيم ربيع قلوبنا ونور صدورنا وجلاء أحزاننا وذهاب همومنا وغمومنا وسائقنا إلى جناتك جنات النعيم، وسائقنا ودليلنا إليك وإلى جناتك جنات النعيم. اللهم إنك عفو تحب العفو فاعف عنا. اللهم إنا نسألك الفوز والجنة، اللهم إنا نسألك الفوز والجنة. اللهم أدخلنا الجنة الفردوس. اللهم اغفر لنا ولوالدينا ولأساتذتنا ولجميع المؤمنين والمؤمنات والمسلمين والمسلمات. اللهم اغفر لنا ولآبائنا رب ارحمهما كما
السلام